السلام عليكم اصحاباتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديالي جديد. اليوم غادي ندير العنايه بالرجلين. كيف ما كتشوفوا الصيف هذا وخصنا ضروري نتهلاو في رجيلاتنا. غادي نلبسوا صنيديلات ويبانوا رجلينا زويونين في الصنداله، وخصنا ضروري نتهلاو في رجلينا. وهنا شنو درت؟ انا راه سخنت شويه ديال الماء، غليته وبردته شي شويه ودرته في البانيو، ودرت الملحه ودرت الخل نص كاس ديال الخل والملحه، ودرت سميتو درت الصابون اي صابون الحجره ولا صابون الكاف ولا صابون الطاوس. كديريه في الخل وكتخليه تيفزك شويه، تيولي بحال العجين. ودرتو حتى هو معاهم، وغادي نخلي رجليا، غنخليهم شحال ما خليتوهم، نص ساعه ثلث ساعه. انا هنا خليتهم تقريبا شي ثلث ساعه خليتهم. ايوا عاد رجعت ونحكهم وشديت المحكه وجلست نحك فيهم. غير هي ما لقيش اللي يصور ليا كنقطع وكنولي نحكهم عاد وتنولي عاوتاني نرجع نشعل الكاميرا. وهكا حكيتهم مزيان كيف ما كتشوفوا. ديك الكحوليه كامله ما كتبقاش وتيوليو الرجيلات زوينين ونقيين. ودرت الملحه والخل مزيان تيعقموا الرجلين، كيحيدوا حتى ديك الفطريات اللي كانوا في الرجلين وهذوك لاكزيما اللي كانت عندك، كتحيد بهاد الوصفه هذه بالخل وبالملحه. ايوا كيف ما كتشوفوا انا تنحك في رجيلاتي. قولي رجلين ماشي رجيلات. دابا كنحك الضفران ديالي، جبت الشيته وكنحك الضفران ديالي ديال الرجليه، حكيتهم حتى هما مزيان. انا جيت كنصور لكم من الكوزينه، هو اللي فيه السرجم وفيه كاينه الاضاءه زوينه. داكشي علاش جلست في الكوزينه كنغسل رجليا كنقادهم. دابا جبت القهوه بديت ندير كوماج بالقهوه وشويه ديال الزيت، تنحكم القهوه مزيان. ومن بعد فاش شللتهم من القهوه عاوتاني درت لهم الملحه، بقيت نحكم بالملحه وبالحامض. الملحه والحامض عاوتاني بقيت مع كانوا رجليا حالتهم. راه ما نقول لكمش الرجلين كي كانوا، راه ما مع كنلبس صنداله كتبين لي لاطراس ديال رجليا كحل، والسبرديله كانت دابراني عاوتاني من رجليا من اللور كانت مطبع كحل كامل. المهم عطيتهم الكانه وعطيتهم الوقت. ضروري خصكم تعطيوهم الكانه واحد المره في الشهر هكا، تعطيهم واحد الساعه ديال المكانه ديالهم تهلاو فيهم مزيان. هادشي اللي كاين. دابا تنحكهم بالملحه والحامض، تنحكهم مزيان. هاد الفيديو تخلط ليا مع الاول ماشي مشكل. المهم هادي القهوه والزيت، الكومه ديال القهوه والزيت تعاود ليا في المونتاج ماشي مشكل. اما واحد السروال ولا ليا غزال تبارك الله ماشي مشكل. وانا صافي غسلت رجليا غير بالماء بارد عادي،
ودرت لهم الكريم، اي كريم عندكم ديروه ولا فازلين، ودرت التقيشرات. وها نتوما كتشوفوا النتيجه، رجلي تيبانو ولاو تيبانو بيضين وزويونين وتنقاو. وهذه هي النهايه ديال الفيديو. ايوا خوتي، الا عجبكم الفيديو هبطوا لعندي، اشتركوا عندي وديروا لي لايك وخليوا لي شي تعليق زوين. وهذا هو الفيديو ديالنا، وبسلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله يا ربي.